ده كلام ده يرضيك نتحرم من الشمس والقمر سوا؟ فات كام يوم دلوقتي؟ انا اسفه يا استاذ، اصلي كنت تعبانه قوي. يعني الولد خالد ما قاليش حاجه يعني؟ حصل خير. المهم ان انا جيت اهو وانا جاهزه للتست. خلاص تست؟ ايوه التست. ايوه معلش انت فاجئتيني بمساله التست دي. تشربي حاجه سخنه لحد ما احضر لك المخرج والمصورين. بس ارجوك يا استاذ يبقى بسرعه على قد ما تقدر عشان انا ما اقدرش اتاخر كتير. انا عايزك تأمري. تجهز يا حبيبي منك لوت. ادينا بنظبط النور اهو يا سيدي. انا عايزها ضلمه. خلصونا بقى. كنت فين انت راخر؟ انا جيت اهو على ملا وش جاهز على اخري. نور. تقرعت من شويه. نور نجفه. جاهزين؟ كله تمام يا استاذ جو. عايزك تركز على الزوايا اللي مش هتبين لك كاميرا في الاوضه اللي جوه. اوعى تخرج من كادرك. صحيح ان البطله حلوه يا جو؟ نجمه الموسم ستار. هتحلو يا اولاد. حلال عليك. انا اسف لو كنت سبتك لوحدك شويه غصب عني والله. معلش بس انا اتاخرت قوي. يلا الكل منتظرك. اتفضلي. بس الدنيا ضلمه قوي. انت عايزه ايه؟ اضاءه ونورك كمان؟ ده الفيلم اتحرق.